السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في قناة نوعي الطبخ. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا سلطة كبيرة، سلطة نيسواز عائلية، وحتى في الشكل غتكون زوينة ان شاء الله. نتمنى تعجبكم. عندنا الروز كما كتشوفوا ديجا سلقناه. عندنا البربري قطعنا طريفات او مربعات صغار وسلقناها. الطماطم والبصل اللي ديجا شلضنا بصلة مزيان. جلبنا حتى هي سلقناها ووجدناها من قبل. جزر أو خيزو على شكل مربعات مسلوق. وهنا الخيار على شكل نصف هلال. هنا الكرومب قطعناه على شكل شرائح رقاق باش يجي مزيان. بطاطا على شكل مربعات مسلوقة. والخس اللي ديجا غسلناه ونقيناه مزيان وخليناه على حساب التزيين. بالنسبة للربيع هاشيناه مزيان أو قرناه مزيان. 3 بيضات مسلوقين. الجامبون دو داند أو الديك الرومي مبخر. عندنا الطون اللي ديجا قطرناه من الزيت، وغراف ديال الماء الصغير، وهنا الزيتون كحل للتزيين. وبالنسبة باش نديرو الماريناد كاين شوية ديال البزار والكمون والمليحة، وهنا زيت العود والمايونيز اللي ديجا بريباريناه حطيناه باش كاين بعض الحوايج اللي غيتماريناو بالمايونيز. نبداو على بركة الله. كناخدو الروز اللي ديجا كيما قلنا سلقناه، كنزيدوه الطون، كنضيفو ليه المايس، وكنضيفو القليل من الربيع او المعدنوس، وكنضيفو شوية ديال المايونيز او معلقة كبيرة ديال المايونيز عفوا، وشوية ديال الابزار، شوية ديال الملح، وشوية ديال الكمون، وكنضيفو شوية ديال زيت العود. كنخلطو المكونات كلها مزيان حتى كتدخل مع بعضياتها البعض، وكنتركوها على جنب. بالنسبة للبطاطا كناخدو البطاطا اللي ديجا سلقنا من قبل، وكنضيفو ليها شوية ديال الابزار وشوية ديال الملح وشوية ديال الكمون. وكذلك كنضيفو شوية ديال الربيع وشوية زيت العود والقليل من الخل او من الخل الابيض. وكنخلطو مزيان المكونات ديالنا، وكنحطوها حتى هي على جنب. من بعد كناخدو خيزو بنفس الطريقة، الا الخل الابيض ما كنديروش في الجزر او في خيزو. زيت العود، شوية د الكمون، شوية د الابزار، شوية د المليحة، وشوية د الربيع. كنمزجوهم مع بعضياتهم ايضا، وكنتركوهم على جنب حتى كنوجدو باقي الخضر اللي ديجا سلقنا.
هنا الباربة على نفس الطريقة ديال الجزر، شوية زويتة بلدية أو زيت العود، شوية ديال الإبزار والمليحة والكمون وشوية الربيع، وكنخلطوهم ونتركوهم على جنب تا هما. بالنسبة للطماطم كناخدوها هي والبصلة اللي ديجا قطعناها رقيقة بزاف، كنزيدو لها حتى هي الربيع وشوية ديال الخل الأبيض وشوية ديال الإبزار، شوية ديال الملح وشوية ديال الكمون، ونخلطو كلشي مزيان. نحاولو منكتروش العطرية بزاف، تكون غير شوية شوية شوية. راك عارفين رمضان دابا هدا على حساب المعدة وعلى حساب الهضم ميكونش تكون تقولي على حساب المعدة. هنا ناخدو جلبانة نفس الطريقة باش مارينا الباربة وسميتو، الا الخل الابيض ميدارش تا هو في الجلبانة ميكونش. نفس الطريقة، كمون الابزار ملح زيت العود وشوية د الربيع. وعلاش اختاريت ندير صالاد؟ حيت رمضان راكو عارفين كناخدو بزاف الحريرة وكناخدو الحوايج اللي كيقصحو الكرش واللي كيكونوا غير صحيين، قوة الإدام، قوة الماكلة اللي هي كتكون شوية تقيلة على المعدة، وكنساو الخضروات، وولادنا تا هما كينساو الماكلة اللي كتكون صحية. لا هما هكدا صالاد كتكون مارينيا وكتكون مع مايونيز ديالها، دونك كتكون او موان ساهلة في الهضم وصحية. هنا كناخدو الكرومب، كندير ليه شوية زيت العود. غير الكرومب كيخصو ضروري واحد جوج معالق كبار ديال المايونيز، وكيتخلطو مزيان باش كيهبطو ليه الفوليوم ديالو مكيبقاش واقف. وضروري تا هو شوية د الملح، شوية د الكمون، شوية د الابزار، باش كيجي منسم وكيكون كيدوز في المذاق، ما كيبانش بانه كيبان، ما يكونش ناشف ولا ما يكونش لوغو ديالو شويه مر. ملي كيكون شويه زيت العود والتوابل الاخرين كيهرسوا لي داك الجهد ديالو. هنا كما كتلاحظوا في الفيديو، لا مايونيز كتعجنو شويه وحتى ما كيبانش في اللوغو ديالو بالنسبه للدريسور باش ياكلوه. وهاد المايونيز باش خدمت انا الماريناد ديالي راه هي اللي كنصيفط لكم ديجا هذيك لا فيديو اللي كانت سابقه، راه تلقاوها في صندوق الوصف. الو بعد ما وجدنا جميع الخضروات درنا لهم التوابل ديالهم، دابا غناخدو زلافه كبيره اللي عندكم او مول اللي يكون مربع ولا دائري ما كاينش مشكل، وكنعمرو مزيان وكندكسوه، وكما كيظهر لكم في الفيديو كنحطوه هو الاولاني باش كنبداو، بحال هو القطر ديال لاصياد او ديال الطبسيل باش كتعرف كيفاش تسوق الطبسيل ديالك. وبالنسبه للديكوراسيون هادي راه الديكوراسيون ديالي، وراه نتوما حرين الا كاين اجتهاد او ديكوراسيون احسن من هادي ديالي راه ممكن ديروها. هنا كنضيفو الخس في الجناب، كندورو به الطبسيل كامل، وكناخدو شي قالب بحال هكدا يكون مربع او بحال هكدا معين او دائري،
باش كديروا بيه الروز في الجناب. نخليكم دابا باش تتبعوا الطريقة باش زينت السلطة ديالي او التبسيط ديال السلطة. تبارك الله هاد لاصيط راه كيقدر ياكل فيها اكثر من 6 الاشخاص لحقاش كتيرة ما شاء الله. ننصحكم باكل الخضروات في رمضان لحقاش كتسهل على الهضم وكتكون صحية ديال بصح. تقدروا تزيدوا اللوبيا خضراء، تقدروا تزيدوا شحال من حاجة لحقاش هاد الخضروات هما اللي متوفرين عندي في الدار. نتوما تقدروا تزيدوا حوايج وحدين اخرين اللي عندكم او الخضروات اللي كتكون مفضلة باش تاكلوها مثلا. كنضيفوا الخيار لحقاش عمرات لي لاصيط الا ضفت انا الخيار غير في الجوانب بحال هكذا منها كيعطيو ديكوراسيون زوينة، منها كنلقاو فين نحطو داكشي اللي كيبقى خاص. هنا كنديرو البيض في كما كتلاحظوا، وهنا الجامبون دو داند مع الزيتون كحل تزيين كنديرو على الطريقة ديال بحال بابيون وبالكردون باش كنقدروا نفيكسيوه في الجوانب ديال التبصيل. نتمنى تعجبكم الصالاد تشاركوا معنا في التعليقات شنو الرأي ديالكم، شنو اللي عجبكم شنو ما عجبكمش، وتابوناو واشتركوا معنا ودعمونا بلايك للتشجيع. هنا كنديرو مايونيز في الجوانب. المايونيز راه خفيفة فريمون خفيفة حيت راه مصايبة غير بالحليب كتكون مزيانة ماشي بحال بالبيض، والخضروات اصلا متبلة. الوغ اللي ما كياكلش مايونيز راه الخضروات متبلة غتعجبكم 100% ان شاء الله باذن الله بالصحة والراحة، ونتمنى لكم الصحة والعافية ورمضان مبارك سعيد مرة اخرى. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.